أوجد قيمة س زائد ص. س زائد ص بكام يا جماعة؟ تلاحظوا عندك كده إن السين والصاد تعتبر زوايا خارجية بالنسبة للمثلث. طب يا جماعة إيه هي الزاوية الخارجية؟ الزاوية الخارجية عبارة عن امتداد لأحد الأضلاع مع الضلع التاني المجاور له. ده امتداد، يعني دي يا جماعة خارجية. الضلع ده امتد وده كده. نفس الشيء هنا، ده امتد يا جماعة مع الضلع المجاور. طيب هنا هل دي خارجية؟ لأ، دي داخلية. تعتبر داخلية يا جماعة، لأن دي بتساوي تكون الرأس. الخارجية بكام؟ الخارجية بالنسبة دي اللي بتكملها طبعا كلها 180 طرح 50 هيدينا 130. عندنا نظرية بتقول إيه يا جماعة؟ مجموع قياسات الزوايا الخارجية بتساوي 360 درجة. يعني صاد س زائد صاد زائد كمان 130، كل ده بيساوي بيساوي 360 درجة. أما أطرح يا جماعة الطرفين 130، يبقى س زائد صاد هتساوي كام؟ 360 طرح 130 هيديني 200 وكام؟ و30.